واحد وين يروح من هالدنيا هاي. خل انام احسن لي. باكر راس السنة، هسه اكون واحد سيارة، قصر، اي شيء. هسه لو يجينا بابا نويل، ماما نويلة، بابا نويل، بابا نويل. السلام عليكم. ها ايش بيك صافن؟ اخ، معقول هذا بابا نويل؟ عمي كنت احلم والله. اولا اني مو بابا نويل، اني نويل، ابويا طلع تقاعد. اي ابوك طلع تقاعد، وش تريدني اسلمك الراتب مالته؟ ايش عندك جاين؟ لا عاد غير راس السنة. المن جاي كان اريد اشتري هدايا للجهال. تريد تشتري للجهال وتريد راتب ابوك؟ منو قال لك انا بايق ال7 مليارات مال البنك المركزي؟ روح بابا روح يلا. اول شيء ممكن انزع هاي لان خنقتني؟ انزعها هي بربع. عندنا خلي على ولا. والديك. إيه. الف رحمه على والديك. ويلي لك شنو هاي؟ طلباتك. طلباتي وجايني مهتلف ولحيه بربع، شو اطلب منك؟ اطلب اخي شو تريد؟ اطلب. كهرباء ومي بعد. وامان. هاي روح تركيا سافر، شو عندك هنا؟ شو اسوي بتركيا؟ شو عندك؟ روح هناك متوفرات اخي. زين. اريد دروب. شو تسوي؟ كون بي ام وبي كيسي وبي زي الحشيشي. خو بطيك الاول فد مرة وار بي 100 واقعد بالبيت. عمي ما اريد الاول، اريد فلوس، اريد اطق. تريد الطق؟ ايه. نفخك يعني حتى الطق، ولو عندي فلوس كان ما طلعت لك. زين عوف هاي، اريد بيت. شو اريد بيت؟ قاعد ايجار والله. ايش لقيتني انا وزير الاسكان يعني مثلا؟ لا ليش لابس هاي وجايني؟ وانت قلت بابا نويل جاك نويل، ابويا تعبان مريض. اي ابوك تعبان ادري، تعبان ودز لي اياك انت مفلس. شو اسوي لك؟ لعد امي نويل عاد منين عايشه؟ لازم اطلع اشتغل. لا دواني حافي، ايش عندك جاي علي؟ اجيب لك نعال؟ نعم لا يمي. لا تتجاوز، اطلع لك المنيو. مال طلبات؟ اي. شنو؟ دادعي نسيت دادعي. المنيو وين؟ يا منيو ادري انت وين قاعد؟ بمطعم صاج الريف؟ رحم على والديك. هلا نوب قاعد يدخن. تعال شوف، ها مي ماكو. هذا تجيبه بالبواري اللي تجيبني اني. مو تقول طلباتك، قلت لك مي كهرباء. اسحب مني ابو المولده. شوف حتى هاي الغسالة عاطلة. زين مرتي ببيت اهلها ما ترجع لي اياها؟ ادري شنو انا مصلح اجتماعي؟ كهرباء ما بيها. ما تشتغل ما تشتغل. زين مرتي حامل جايب لي اياها. عمي والله مو جدة اني. وفر لي اللي اريده، كهرباء ماكو. ما تشتغل اخي ما تشتغل هاي. شنو ما تشتغل؟ ما تشتغل اخي. اي ادري بيها ما تشتغل. ما تشتغل بابا ما تشتغل. بابا حتى سيارتي عاطلة وما عندي فلوس اصلحها. والله مو في تركي. جيب لي غرفة نوم على الاقل. غرفة نوم تريدها شرباي من نفر نوم من نفرين. اسوق لك اياها؟ اقول له عاطلة ما عندي فلوس اصلحها، يقول اسوق لك اياها. انت ولا شنو؟ عادي ماكو مشكلة، انا ادفعها لك وتحرك الستير. ايش فيك صافن علي؟ شو اسوي لك؟ عمي هاي تفاح، مو تفاح هاي لو لا؟ تفاحة. لا هاي apple. سوي لي مثل اثنين. ليش اسوي لك من اثنين؟ خب هاك هاي سلة كاملة. باي الغبايا الله. شنو يعني هاي طلب هذا؟ اطلب طلب الى قيمة، اطلب طلب الى قيمة. قيمة لو هريسه. شو تضحك؟ العنوان. الله عليك عجبتك؟ عجبتك؟ قيمة لو هريسة. اقول له سوي لي منها. مو عندك هواي، شو اسوي لك؟ حيرتني مو عندك هواي، ليش اسوي لك من اثنين؟ هاك هاي اثنين. تفضل. هريسة لو ناسي عجرم. عجرم لو حي. عمي بس اثبت اول مرة، وانا مليت منك ومليت من الدنيا وما اريد 2019. رجعني الطفل لل 91. ارجعك طفل؟ اي لل 91. وقعدك بهاي الحجله؟ هم قابل. رجعني رجعني رجعني. ايوه عبد الله عبد الله. رجعك؟ اخ تعبتني دمرتني. شو تريد انت بالضبط؟ شو تريد؟ انت سويت لحتى تعبتك. شو تريد اخي؟ ولا طلب سويت. شو تريد؟ هاي الطلبات اللي قلت لك اياها، بس تقول ايش تريد؟ انت شنو تنسى؟ مو علي، ركز علي، افتح لي مخك هذا المجيم. اذا تريد هاي الشغلات وانت وقاعد بالبيت ما تحصلهن. لا تظل تطلبون من بابا نويل ومن ماما نويل ومن نويل. اذا تريد تطلب طلباتك روح للحكومة. حكومة؟ حكومة شو تسوي لي؟ هاي قعدتك هنا كل شيء ما راح تجيب لك شيء. لا خل اروح برا افتر شوي وارجع. لا تظل تطلب من راس السنة والسنة الجديدة. اطلب من رجل السنة. اي انت مو تقول اطلب من راس السنة؟ اقول لك شيء؟ مني. انت ما يصير براسك خير. كذب. والله العظيم ما يصير براسك خير. شو شو والله؟ اي والله ما بي خير. هاك هاك هاك، هاي بداية 2019 مو؟ ايه. اشبع بيها. شو وقت اشوفك بال 2020؟ شباب اكو قناة اسمها يلا اكشن، قناة جدا رائعة بس مظلومة لانه ما بيها نسبة مشتركين عالية. اتمنى تشتركون بقناتهم لانه ينزلون فيديوهات كلش رهيبة. القناة اسمها يلا اكشن، بيها 56,000 مشترك. اتمنى منكم توصلوها لل100,000 مشترك بسرع وقت، لانه الشباب خطية يستاهلون. فيديوهاتهم كلش حلوة من ناحية المونتاج والتصوير والاخراج. راح اعرض لكم فيديو الهم وشوفوا شغلهم، واتمنى تشتركون بقناتهم ولا تخجلوني شباب. وراح فرفور. فوزتني. انا عفريت. سامحني بحقك من.